عرفتي كي شيرك وحده وعفينا الله. وهذه يا بويا المشحاحه سيري، هذا ما كسبتي. هذاك الشي شغلي. عايشه، عايشه، عايشه. واش كاين يا انسه؟ شعلت فيكم النار. وانت ما تجيش معانا؟ لا لا يا اختي، انا راجلي قال لي ما تدخليش روحك. راجلك؟ وراجلك عايش دخل روحك شي اللي خاطين. الا انت ما عندكش الراجل، انا عندي راجل اللي يحكم فيا، وزيد بزيادة احنا ما سرقونا ما نروحوا نشتكوا. هيا دخلي يا اختي. قال لي بصح راجل يحكم فيها. هيا مشوا نروحوا، مشوا. يا عيني يا عيني. يا ولد ولي داخل. لا لا، نجي معاك وانت معايا، يعني راح نقضي شغلي ونولي بالخط. لا لا، راك رايحة تحوسي. راح نحوس يا عزيتي، والله غير اللي ما فيها. روح اجي. ومن الآن يود نعطيك ريح، روحي لخالتك حورية قولي لها قالتك كيما صرتي لي الحياة ديالك، فهمتي؟ ايه. هيا جري. واش حطيتي؟ خالتي حورية قالت لك يما سلفي لي حالك. قولي لي ما الحياة بعد ودي ريساج. وانتم على جبتوا ولادكم معاكم، حبيتوا ديرونا تبهديل. وعلى استحيتي بيهم؟ هم يمشوا عريا. انتيا كل ما تشوفي الدراري يضربوك الجنون. اسمعي، اللي يدير الدراري يربيهم كيما يلزم، ماشي انتم ترموا للزنقه. واش كاين هنا؟ واش كاين؟ واش كاين؟ ما كان والو. انتم تدوروا غير في النهار، وفي الليل كي يكونوا يسرقوا فينا ما غاديش عارفه وين تكونوا. عندها الحق، ولينا نخافوا نخرجوا في الليل، كثروا البانديه. احنا رانا مهتمين بهذا الامر يا مخلوقه، لكن الشعب يلزم يتربى. انتوما كي تشوفوا واحد يضر المجتمع من واجبكم باش تعلموا الشرطة. قد ما تعاونونا قد ما يكثر الامن. مثلا تشوفوا واحد يسرق، من مصلحتكم تعلمونا ماشي تضربونا. اسمع اسمع يا خويا، انا لو البارح جاري كان راقد في دارو مع ولادو لاباس عليه، دخلوا ليه السراقين، داو واش حبوا وراحوا كي اللي ما صار والو. كيفاش دخلوا عليه سرقوه ما فطنش وهذا كان ميت؟ على اسمع يا مخلوقه، لو كان رجال العدالة ما ياخذوش موقف ضد هاد السوافج، عارفي باللي المجتمع تاعنا يعود في خطر كبير. يرحم والديك ما تخرجيش قلبي. انا وليد اختي اسرق من جنب ال Monoprix، حكموا له عامين الحبس، وكان اللي داروها كبيرة وما دار لهم والو. صح، اضربي خمسة على هادي مالك فاهمنا. هيا بقى على خير. بالسلامة تربحي. هلا يلا نروحوا. واحد زوج ثلاثة، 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 واحد زوج ثلاثة. واشنو ما نخدموش اليوم؟ واحد زوج ثلاثة، واحد زوج. اسمع راني نهضر معاك. زرنا لهيك. واحد زوج ثلاثة، واحد زوج ثلاثة. لا راح تخدم، وعلاش راك واقف هنا درك؟ اللي حب يربح العب طويل. واحد زوج ثلاثة، واحد زوج ثلاثة. الو، راك غلط يا اخي، احنا ماشي la clinique. راك مسامح، انت راك سلكت. انا البارح تليفوني تلوسالتي جاوبني واحد من الاغواط، هيا فهم شي حاجة يا اخي. على بالي على بالي، واذا عندك الزهر وتحت في النمر واللي تحوس عليه تسمع 20 يهضروا على خطره، وهذاك الوقت غير سد ودنيك يا اخي، عندك ما تسمع. الحاسم بقى على خير. زوج ثلاثة، واحد زوج ثلاثة، واحد زوج ثلاثة، واحد. واحد زوج ثلاثة أربعة، واحد زوج ثلاثة أربعة، واحد زوج ثلاثة أربعة، واحد زوج ثلاثة أربعة. حساد أنت، ها؟ حبيت تزوبليني ها؟ وعلاش حسدتك؟ كل واحد يدبر راسه وخلاص. هاي راح البيرو استناني حتى نجي عليه. شوف هذه شفتها وحدك، محسوب دخلها لي خدمة. صح يا ربي صح. وشنو يا طفله، جيتي تشري ولا جيتي تقعدي هنا؟ هيا حطي للدار. ايه وراكم رايحين هكذا؟ ايه. شوية، كي تكلموا كامل على ضربه ما نتفاهموش. عنده الحق، وحده منا تفهموا. ايه فهمي، انت راكي قدامه. جينا نشوفوا l'inspecteur طاهر واحد القضيه. L'inspecteur طاهر مازال ما جاش. سمعتوا واش قال؟ ينسى نستناو ولا نروحوا؟ لا لا، نستناو. وين نروحوا؟ انا قاعدين هنا حتى نيجي. ما تقدروش تقعدوا هنا، استناوه برا. علاش يا خويا نستناوه برا؟ وهذا على قداش يجي؟ هذا كي يجي وقت ما يحب، واحد ما يسألو. واحد ما يسالوه، علاش؟ او يخدم عند روحه. اه واقيلا انت تحوسي تفهمي بزاف. عندها الحق، اذا كل واحد يحكم كيما يحب رحنا في كل الزيت. هيا الناس كاع يواسوا عليك، هيا رحم والديكم صح. علاش؟ وعلاش نديروا la chaîne هنا في ال Monoprix؟ والله يا سيدي درنا la chaîne على البطاطا، درنا la chaîne على اللحم، درنا la chaîne على ولاد الدجاج، درنا la chaîne على الزيت، وبغيت هذيك نديروا la chaîne هنايا. والله العظيم لو كان جاو نسا يتزوجوا بربع رجال كنت ناخذ épicerie، boulanger، خضار و boucher، وما زدت ندير la chaîne. او جات l'inspecteur. هيا هات الموضوع ولا كشي l'inspecteur جا سكتو كاع. اذا هكذا كل وحده تهضر على روحها. لا لا، جينا لا. بالعقل بالعقل، اضرب بالوحدة. درك قولوا لنا واش تحبوا. واش نحبوا؟ السراقين يجوا يسرقونا في ديارنا ونجوا نشكو نقولوا واش تحبوا؟ اجلوا كان راكم تعسوا على رواحتكم وما يسرقوكمش. وكي نعسوا على رواحنا الحكومة على جات la police. عارفين واش راكي تقولي انت؟ La police راهي تخدم في خدمتها كيما يلزم. سرقوا لنا القطط نتاعنا. القطوطه اللي كانوا يدوروا في الحومه سرقوهم. والله غير الحومه سماطت بلا بيهم، قعدوا غير الكلاب يدوروا. علاش تهدوا غير على القطوطه؟ كاين اللي يسرقوا لهم حتى حوايج. هيا تبعوني يالي. هيا هيا هيا، فرات فرات فرات. با دوك كيف تقولوا لنا كيفاش عاملين القطوطه نتاعكم؟ ولا اللي سرقوا لي حوايج. دوك رانا نهضروا على القطوطه. هيا يلا هيا راكي انت مالي inspecteur. هيا مخلوقه، كيفاش عاملين القط نتاعك؟ كيما القطوطه الكل، كحل وعينيه زروقه. قط كحل وعينيه زروقه. انا قطة بيضاء وعينيها خضر. صافي القطة نتاعك بلانزا. هذا ما خصكم غير الضحك. يا اختي خلينا نحوشوا هذيك في الخاطر، رانا مشتاقين للضحك. والله غير عندك الحق، حنا منين نوضوا الصباح حنا في المساكن، لكم نضحكوا شوية نهبلهم. التليفون inspecteur. الو الو inspecteur طاهر، واش راكي تقولي؟ راني نقول لك طفل صغير راح يطيح من السطح، يلزم تجوب الخط، واقيلا حد يحكم القط. استنى ما تكوبيش، ها استنى دقيقة. الو فين تسكني انتي؟ Bon انتي نعملي حتى التليفون لل pompiers وحنا درك نجيو. ها لا لا درك نجيو بالخف. بعد حنا رانا جايين. الي واش كاين inspecteur؟ لو كان ما نروحوش بالخف وتوقع المصيبة. فهمني ما تخلينيش نقلق. L'affaire نتاع القطوطه وكيله وفرات. Bon نتوما دوك تروحوا لدياركم وحنا نشوفوا لكم l'affaire. ها ماشي تقول لنا روحوا لدياركم تخليونا نستناو. هيا كنت تروحوا لدياركم روحوا لدياركم، normalement دوك نسامبلي عليك. ها هيا هيا نروحوا قبل ما تجي الكرينه. نمشي نمشي. الصباح حنا نستناو. خرجوا علينا خرجوا علينا. Inspecteur مع المروحوس عليك كله دوك نجي. حاضر. هاد الناس عندهم الحق يا inspecteur، هما ما تهناو وحنا ما تهنينا. هذه ماشي l'affaire نتاعي انا. هيا امشي. ادخل. سكسيت عليا سيد ال commissaire. واش راكم ديروا دروك؟ راح نكومونسي حل l'affaire نتاع قطوطه. نتاعش هاد l'affaire؟ قلت لك نتاع قطوطه. Affaire مخلطه سيدي ال commissaire، فيها القطوطه فيها الحوايج المسروقين. على كل حال مازال ما بدينا l'enquête. هادو اللي تخدمي معاهم، نقدم لكم المفتشة ليلى، من اليوم راهي تخدم معاكم. Inspecteur طاهر مستكلف les affaires نتاعك ليلى. شرفه. وانا المهم نتاعو. او هكذا les enquêtes النار تشعل سيد ال commissaire. ردوا بالكم تصارى غير الخير. او تاتي كلها لولي سيد ال commissaire. ما عندكش سيدي ال commissaire، هو كل ما يشوف امراة يتحولوا عينيه. كاش ما كاين علمي. ما تخافش نعرف ندبر راسي. هيا روحوا تخدموا. البيرو تاع ال commissaire وين يرحم والديك؟ ديش كنت تحب عند ال commissaire انت؟ جيت باش نطلب تسريح. واش من تسريح؟ تسريح باش نرفد كابوس عمايا. سمعت؟ انت يرحم باباك واش دير بالكابوس؟ اسمع سي، انا راني انسان نخدم في الليل، سمعت؟ وما نحبش يطفروها فيا ولاد الحرام. ايه راح تخدم في النهار، faut pas تخدم في الليل. في النهار نصيبني خدمة ترى في النهار كون في حال ترى. اه انا نصيب لك الخدمة، انا البيرو تاع ال main d'œuvre انا. اسمع قول لي، كاش واحد ضربك، كاش واحد سرقك، كاش واحد تعدى عليك؟ شوف يا سيدي، شو ديك الفكرة يديروا فيها؟ ما لا حتى يطفروها فيا انا بديك الساعة، هذيك الساعة تعدلت. هيا طير، هيا طبق، هيا طبق. استنى. مش مشكل. انت كي جيت تطلب تسريح عندك كابوس؟ لو كان ما عنديش كابوس لا نجي نطلب في التسريح انا. وراه هنا عندك. يا وريت شوف. بسم الله. شوف كابوس. منين جاتك الكابوس هذه انت؟ علاش تحوست؟ مش كان الكابوس، هيا سرحونا، عطونا التسريح وخلونا نروح على ارواحنا يلا. اسمع، قال لك منين جاتك؟ منين جاتك؟ هذه راهي قديمة ياسر، عندي مستحفظ عليها، سمعت؟ من وقت الثورة هي عندي. سعيد هيا هبطوا la cave، الكابوس هذه ديها عند بوعلام، قول له يخدم ال rapport هذا. وين بوعلام انا؟ هيا طبق. إذا بوعلام. تبارك الله فيك. ها وشفت كيفاش هو بدات اليوم وتعرف خير منك. تفضل. ايوا قدور، فريت ولا مازال؟ مازالك تشوف انا عقابها. il faut تحرك روحك شوية، ال voiture انا نستحقها. خاطيك العشية تكون واجدة. تعمل الموبيلات هذه تاعي. alors تجي معايا في الموبيلات. وانا inspecteur. انت تقعد هنا اليوم ما نستحقكش. شوف فيما لا على حسابك انت، انا زيادة هنا. خليه هو يروح معاك وانا نقعد لهنا. انت تجي معايا هو يقعد هنا. جاب لك ربي نقعد هنا. هيا روحوا في زوج وانا نجيب السيارة ديالي. شفت هاي فرات، ما لا نجي معاك باش نوريك الطريق. لك وليك inspecteur. فين الطفل؟ الفوق. ها يما ها. اغلق فمك انت. ها déjà راهي طايرت لي عليك. أو. سكني هنا انت؟ لا ما نسكنش هنا. يا alors وليدك واش جاي يدير هنا؟ قالوا لي جاي يصيد القطوطه. وكي يصيدوا القطوطه يجيبهم لك للدار؟ لا ما يجيبهمليش للدار، وقيلا يدي يبيعهم. ولا من يبيعهم؟ مانيش عارفه يا خويا، كي يهبط سقسوه. انا هذا الولد راهو هبلني، يلزم تزيروه شوية. bon هيا تبعوني. بوليس inspecteur طاهر مستكلف les affaires نتاع كتيلات، les affaires نتاع الشركات، les affaires نتاع les mineurs، نتاع ال port، نتاع الفوربيات، نتاع الطاكسيات، et cetera et cetera et cetera. donc غير زيد تاع القطوط وما تخافش. ça y est commencé t'accélérer انت. هيا روح استناني لتحت عليك. علاش واش قلت؟ هيا قلت لك اهبط اهبط. محسوب نحبط الدراع؟ دراع ولا ملحة كيما تحب. سبحان الله، من البارح اليوم وليت حاجة اخرى. يا قول لي بصح كل كيف كيف على مرات بيعوا البارطو، انا رحت. هذا ما دخلك انت. هذا l'apprenti نتاعي، alors commencé غير الوقت اللي هذه وجات تخدم معايا. انت اللي عملتي لي تليفون الصباح. نعم، تفضلوا تفضلوا. ميرسي. اسمحوا لي التليفون. الو. il faut نعرضك تتعشاي معايا. ما كانش نهار. il faut تقولي لي à l'avance باش نوجد روحي. كي يجي الوقت انا نقول لك. لو كان دير يدك في جيبك ماشي خير. الطفل الوقت اللي هو طلع فوق السطح وشفتيه انت؟ لا ما شفتوش كي طلع، كنت في الطاقة نفض الحوايج حتى شفتو مقابلني، قلت له واش راك دير تما؟ اضرب بالنح، اما لا عملت لكم تليفون. inspecteur جيت نقول لك باللي الولد راهم حبطوه وراح مع يماه. وانت فين كنت؟ كنت مع صاحبي مقصر، عندي 10 سنين ما شفتوش. حتى هو قال لك بلي في الحومه تاعهم سرقوا لهم الفطور. تعرف بكري كنت تطنح، mais دركي راك وليت الشيف نتاع الطنوحه. تبقى على خير مدام. بسلامه بسلامه. حماتيك ها. بسلامه. يا ابو علام، يا ابو علام، حبط السلم حبط. وقلا سلم تبلوكا، خلي عزرينو تمينا حتى يطيح وحده. خفوا شوية، راسي راه بدا يدور. السلوم تبلوكا يفوت تركز. السلم تبلوكا. يا ربي. هيا الله يعاونكم. ها كنا نديماتي وكلش راح جيب تورنوفيس. طيب اشرح ربع شنو هذاك اللي مازال راقد ولا لا؟ مازالوا راقد. وانا حبيت نزيد هنا. محمد، محمد، واش راك راقد؟ الله بارك. شحال راهي الساعة؟ راهي 10. الساعة يا خويا. اسمعوا مازال. بس إذا مازال شوية. شوفوا ليه شوفوا. لا بلا العزيز. هذه الليلة نقدم لكم شخصية من الشخصيات البارعة من رجال الشرطة. inspecteur طاهر، مسجل في les affaires نتاعك، كتيلات les affaires نتاع لو سمحت، ألا وهو المفتش الطاهر. السي طاهر لو تسمح لي نطرح عليك بعض الأسئلة فيما يخص الأمن. لاحظنا في هذه الأيام الأخيرة عدة جرائم وسرقات وأنواع أخرى. هل ممكن نعرف ما هي الأسباب التي خلت مجتمعنا يعيش هذا الخطر؟ ورانا نجوزو في التلفزيون ترى. معلوم. حبيت نهدي غنية للفاميليا نتاعي. الوقت ماهوش مناسب. قداش راهي الساعة؟ مازال الحال. هذاك هو الوقت يفور روح انا. راك ما جاوبتش على السؤال. غدوة يفوت جيش البيرو نتاعي ونفهمك في كلش. ماذا بيا لو كان تفهمنا ضروري. دركا كاش ما خلاتني نهضر انت، قلت لي روح تهضر في التلفزيون مصباح انت تخرج وحدك، انا ما فهمت والو درك. اسمح لي دروك نفهمك. حبيت نقول باللي المجتمع نتاعنا راه يعيش في خطر من هذه الحملة تاع السراقين والمجرمين. صاي درك انا فهمت واش حبيت تقول. او كاين سرقات بزاف على خاطر كاين سراقين بزاف. mais حنا il faut نزيرو شوية الحالة l'autrement وزاقات علينا، فهمت؟ بارك الله فيك، بارك الله فيك. حبيت نطرح عليك سؤال فيما يخص المعين تاعك، اليوم ما راحش معاك. فكرتني الصباح خليته مسكين في حس اللوم. دوك انا كنت صح مسكين. لا داك c'est pas la peine نهضروا عليه. جبتو شحال يزوخ؟ عشان على خير. ساعة سامحونا. هذاك اللي كان يهضر في التلفزيون قبيلة هو اللي جا لهنا الصباح. على بالك باللي كاين نساء يخدموا في الشرطة؟ على بالي. لو كان غير جيت نخدم معاهم السارق وين يكون نجيبو. لو كان تبدا بهذاك l'escroc تاع خوك ماشي خير اللي جا لعندي لهنا وبدا يزوخ عليا ويقلب في الحوت. انا ندير وانا نعمل وانا ولو كان تعطيني 300,000 نشري الكروسه تاع فرنسا. الدراهم الله يرحمهم وانا باقي نطبع في التروليات. ولو كان غير جيت وحدي معليش. شحال من واحد لعبها له؟ انت بديت طيرها ليا، غير نبداو نقصرو يجي خويا بين عينيك. واشنو ادالك الملايين؟ شوف سيدي علي، اذا بغيت نقعدو ملاح ما تزيدش تهضر على خويا. مساء الخير. سلم على عمك طاهر. واش تحبي؟ يا ودي انا جيتك على وليدي، اذا تقدر تعمل فيا مزية تعاونوا شوية في القراية. زعما هاد العام رايح يعقب ال sixième ياك؟ ايه بصح ضعيف بزاف وخصوصا في الحساب ما يفهم والو. واحد وواحد ça fait شحال؟ 1 + 1 = 2. ابا هو يعرف، على تقولي ما يعرفش؟ هذا ما يعرف، 1 1. وانا شيخ مسيد كي جبتي لي وليدك وراجلك علاه ما يقريش؟ وراجلي مسكين منين يعرف يقرا؟ يا ربي دا يعرف يسنيي. باي خليه هنا دوك نلتهى به. كي قريك عمك الطاهر هبط ما تبطاش. عمو الطاهر راح يردو ingénieur عمو الطاهر. يرحم والديك. هاني نروح، هيا قعد. شوف دوك ندير لك حد dictée ونسيك الا تعرف ولا ما تعرفش. ها اكتب: عزيزتي ليلى، il faut نقول لك حل حاجه. من الوقت اللي هو شفتك عدت ما ناكل ما نشرب، والوقت اللي هو تكوني قدامي الكلب نتاعي يحبس. Alors ça fait راني نحبك، il faut تعطيني حل rendez-vous. اكتب، واش راك تستنى انت؟ ما تحبش تعقب ال sixième نتاعك؟ ماشي هكذا inspecteur، شوف كيفاش: عزيزتي ليلى، يجب علي أن أقول لك حاجة هامة. منذ ما رأيتك تخليت عن الأكل والشراب، وخاصة لما تكوني أمامي أحس بخفقات قلبي بهتت. هيا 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 طير، هيا طير داركم مالي، هيا طبق. ايه، كنت راقدة. انت وعندك الزهر، او انا ما حبش يجيني النعاس، راني غير نخمم. علاش راك تخمم؟ غرق لك البابور؟ زيدي هضري زيدي. او لو كان تشوفي الصوت نتاعك شحال حلو في التليفون، او تكلي راكي قدامي، او انا راني نحس في روحي او تكل مجنون. ايه، راك وليت شاعر. واشنو حبيت ترجع مجنون ليلى؟ لو كان تروح ترقد ماشي خير؟ mais انا ماذا بيا، mais قلت لك ما حبش يجيني النعاس. انا واش تحب ندير لك؟ اشرب الكاشيه ترقد. شوف دوك راني عيانه، خليني نرقد. ايا تصبح على خير. الو الو. صار هكذا تخلي. راني نهضر مع ليلى. الو، شوفي، c'est pas la peine تزيدي تليفوني لي ها. mais هادي النهار الاول انا فقت لك باللي تحبيني. شحال صامته هادي. الو، mais c'est pas la peine تبكي ها، il faut تخليني tranquille ها. اي اي، ركتي ركتي. شحال صامته. كنت راكد، عملت لي تليفون قالت لي يوم اللي شفتك رحت فيها، وبدات تبكي في التليفون وبدات طيرتها لي. تقول لي يرحم باباك واش تحب عندي؟ حبيت تخرج لي فادي؟ حبيت تهبني وتهنى مني؟ هيا قول لي واش تحوس عندي؟ واش بيك تنكت؟ هذا وين كنت لاباس عليك. انت تقول لي لا تليفونات لي وقالت لك عجبتني، وكي شفتك راحت فيها وتبكي لك في التليفون وتحبني ما نكرهتيش. ça fait راني نكتب. بركة ما دير في الدعاية على الطفلة مسكينه. انتم دايما هكذا، اللي كلكم الصحة وما تحبوش تامنوا. واش راك تكتب؟ واش راني نكتب؟ وقيلا نسيت اللي خليتني معلق فوق السلم حتى لدرك وراحت وخليتني محسوب ما طلعتليش حسابي. لو كان مت ما عندك حاجة فيا. صايب بديت تكبر فيها انت، وانا قلت لك تطلع فوق السلوم. ودرك علاش نتكلموا في الفراغ؟ ها؟ انا راني نواسي rapport نتاعي، غدوه الصباح نعطيه سيد ال commissaire والسلام. ça fait راك حبيت دير القرة معايا ها؟ انت اللي بديت. تصبح على خير. ويقول واش دير؟ واش كاين؟ يا واش كاين؟ درك حنا ما قرينا ولادنا ما يقروا لا كيف؟ وانت دي شكون ما تقطعليش الهضرة يرحم والديك، خليني نهضر. الا حبيتوا نحجبوهم قولوا لنا، هذا الشيء سهل، من غدوه ندلع عليها في الدار. اسمع يا سي، ماذا بك تفهمنا بلا ما تزعف. كيف ما نزعفش؟ الطفلة خارجه من المسيد، استناها واحد عند الباب، قال لها امشي معايا بالسيف ولا بلافريك. كي قالت له بعدني ولا نقولها لبابا، نحى لها السلسلة وضربها، وبغيتني ما نزعفش نقطع حوايجي. الو c'est le commissaire. نعم راه هنا. الو صباح الخير سيد ال commissaire. ما عليها تزكينا ونجي. سيد ال commissaire واش شفتني البارح في التلفزيون؟ ما عليها تزك نجي سيد ال commissaire. اديهم من عند محمد انت. ما عليه. روحوا ديبوزيو plainte ومن بعدين احنا ندبروا رسالنا. شوف انا نعلمكم والله العظيم ويجي في يدي غير نعطي له طريحه. اسمع يا اخي، راني نقول لك باللي ما نقدرش نطلقوه. لو كان جا عاقل كيما راك تقول ما يسوقش السيارة وهو سكران، ولو كان تحس واحد ما نقدرش. لا اسمع، لو كان نسمحوا لكامل الناس اللي عفسوا على القانون راهي ما تفرش. الله غالب يا اخي. ايوا l'artiste، رجعت فنان كبير، دير استجوابات في التلفزيون وتزيد تهضر على الشيء اللي خاطيك. واش راك تضحك انت؟ واش راك تضحك؟ انا اللي راني نهضر معاك ماشي هو. انا ماشي la faute نتاعي سيد ال commissaire، انا وهفوني. جاني حراجل قال لي تروح تهضر في التلفزيون، انا رحت. mais لو كان عرفتي غير ديك الحالة او كنت ما نروحش نخليك حتى تروح في بلاصتك، او نعرف تهضر خير مني انت. وانت وين كنت؟ كان معايا سيد ال commissaire. لا يا اخي ما كنتش معاك، انا كنت معلق فوق السلم يا سيد ال commissaire. على كل حال كلشي راه بالتفصيل في هذا ال rapport، ماذا بك تدرسوا مليح يا سيد ال commissaire. هيا برا في زوج ورد بالك تزيد تعاون انت. ها سيد ال commissaire او ال rapport هذاك. قلت برا. واش خلكم؟ انا ما خلي والو، هو خداك بهديله، انت ثاني غير بالضبط. وانا سدعني. او ما شفتيش البارح في التلفزيون؟ لو كان شاورتني كنت نقول لك اختك من هاد الشوفات. شوف انت اغلق فمك لو ما ندخل فيك. ها؟ ايه والله غير هادي حلوة. عسل ال commissaire يزكي عليك وانا خلص. انا نهضر في التلفزيون الوقت اللي نحب واحد ما يسالني، فهمت؟ اسمع اسمع inspecteur، كنت تقولها له ليه ماشي ليا. هو زوك نلتها بها ومازال ما يعرفنيش مليح، انا اللي نصوتيه منه، فهمت؟ اروح انت اروح. واش كاين inspecteur؟ لا شي وتجي لعندي للدار وعندنا اجتماع. إيه مازال غير في الاجتماعات. الله يا سيدي، شوف يا inspecteur خليك من هاد الشوفات، راك راح تزيد تعميها وتولي حاصل. انت اغلق فمك ما تدخلش روحك. ها؟ واش كاين في هاد الاجتماع؟ ما تحاولش تفهم، قلت لك اروح الاجتماع اروح الاجتماع بيسيتو. صح العشية يبقى على خير. Bon انا نروح نفرتي الاخرين ومن بعد نتلاقاو في الدار. ها؟ اروحي معايا انت. وانا وعلاش نجي معاك؟ الله يا سيدي. Bon اروح انت. اسمع inspecteur، كاين قدر ما بيني وبينك، ما دخلنيش في الشوفات نتاعك. اذا مسالة خدمة راني هنا، واذا حاجة اخرى ما تتكلش عليا. انت خوفت تبقى toujours خوفت. هذاك الشيء شغلي. وعلى حسابك واش راح يدير؟ ما رانيش عارف، هذاك مازال ما تعرفيه. على كل حال اللي ما خدمهاش ابليس هو يخدمها. على بالك ولا شي عندنا اجتماع؟ على بالي خلي رمضان بصح راهم راح يزيدونا بالسومه. بعد الاجتماع نتاع العشية وكلش راح يتبدل ان شاء الله. ايه على بالكم العشية وعندنا اجتماع في الدار. ها؟ على راكم معروضين ما تنساوش. ها؟ اتكل عليكم. لو كان تاكل شوية ماشي خير. ما ناكلش انا حتى نفريها. اسمع inspecteur، لو كان اختك من هاد الفستي ماشي خير. عنده الحق، الشيء اللي حبيت تعمله ما يدخلش في العقل. صحيح خدمك انت، يعطيك الصحة. ها؟ خربت لها المخ نتاعها. اسمعي، انا عارف دي شكون ندير، فهمتي؟ انا مناضل نبقى toujours مناضل. اسمع inspecteur، روح للباب هاهم جاو. ما حبش يفهمه. واش تحبي نقول لك؟ انا راني عارف واش راح يصير له، بصح الله غالب. اسمع inspecteur، رد بالك، انت راك تلعب بالنار. هاد الناس راك تغلط فيهم، عارف واش راك دير. Alors راهو كيما هضرنا البارح، ها خلوني انا نتفاهم معاه ولا نضت la bagarre واحد ما يدخل روحه. واش كاين؟ اروح لهنا ومن بعد زينا نهضروا. انا نجي لعندك؟ ايه انت اللي تجي لعندي، ماشي كيما بكري انا اللي كنت نجي لعندك. واش كاين؟ شفت كيفاش؟ درك هنا ونجمو نهضروا. Alors البارح عملنا اجتماع انا وصحابي وخدينا حل موقف. قلنا il faut pas غير انت اللي تكون commissaire، بلكن نحبوا نولوا commissaire، كل واحد والداله نتاعو، فهمت؟ واش قلتو؟ هيا قول لي الخو تاعنا جابوك. ريح في بلاصتك ما تدخلش روحك فيا، ها؟ فهمت؟ شفتي لي ما ياخذش راي واش يصيروا؟ كيفاش درك نديرو؟ ما نعملو والو، نقعدو هاكا نتخازرو. واش تحبينا نديرو؟ قلت له اختك عند بالك يسمع، سيدي حبي يدير ترى وحده. دارنا وسواس. شوف انت اقعد لهنا وانا نروح نشوف المعلم ودوك نرجع. وعلاش ما نروحوش في زوج؟ ماشي خير. ملايا معايا. يلا. Inspecteur، واش راك تستنى باش تخرج؟ هاي مفتوحة. إيه روح بعثني راني مليح هنا. نعم شيطان inspecteur. قلت لك روح بعثني راني مليح انا ما تفهمش. غلق الباب انت. اسمع ليلى، قولي له انت توالمي يسمع لك. اي inspecteur، رانا نستناو فيك. على خير. الرجلة صعيبة. لا غالب inspecteur، خزرت منا ما شفت حتى واحد، تبعت ال mouvement واش تحبني ندير؟ هيا خلاص inspecteur. هيا ايه نكملوا l'enquête ولا لا؟ لا l'enquête بديناها نكملوها، بعدين نوريك الحسابات. صح؟ بوليس ريح كيما راك، faut pas تبوجي. قلت لك ما تبوجيش. واش كاين؟ عندك حلقة في داركم؟ قط؟ ما عنديش قط. قلت كان عندك واحد ديش كنت دير به. ما تعيش روحك معايا، انا نكره القطوطه، روح سقسي الناس اللي عندهم. ما ولو كان عندك واحد. ايوا حبيت نلصق لي قط بالسيف درك. واش بك تعيط؟ واش بك تعيط؟ كي سقسيتك تحت السماء تحت القليعه. ايوا ما تسقسينيش يرحم والديك، ما تسقسينيش، روح سقسي الناس الاخرين. Alors نتوما aussi كي يسرقوكم السراقين c'est pas la peine تجوا لعندنا. اسمع، انا كي جاوني السراقين تليفوني للشرطة، واحد منهم قال لي نوض جارك، احنا ما عندناش طوموبيل باش نجو. ça y est وعندنا طوموبيلات درك، تليفوني وما تخافش. واش بك تضحك؟ واش بك تضحك؟ تعرف لو كان نتوما ما تعاونوناش السراقين يولوا يعركم في الطريق. هيا طير، هيا طبق. الو الو l'apprenti. كاين اللحم بالبطاطا، كاين اللحم باللوبيا، اللحم بالشيفرون، اللحم بالجلبانه، اللحم بالخرشف، شتي الحال اللحم rôti دجاج، اللحم بالمكرون، وكاين طعام. اعطيني جلبانه باللحم. اعطيني واحد جلبانه باللحم. وانت واش تاكلي ليلى؟ فين راك انت؟ هاني مع ليلى في مطعم الحبايب. Inspecteur، هي اللي عرفتني نفطر معاها. Alors شوف، نعطيك حتى 5 دقايق كيف تكون في الدار عندي حنا هضره معاك. عطية يفطر. Inspecteur، وعلاش ما تجيش تفطر معنا؟ ماذا بيا mais انا نحب نكونوا غير في زوج، في ثلاثة وما تحلاليش انا. الو الو سمعتي؟ الو. والله يا سيدي واش كاين؟ درت واش قلت لك؟ واش تحبني ندير؟ اللي سقسيه اذا عنده قطة يقول لي ما عنديش، غير واحد قال لي عندي، كي قلت له واش دير به؟ قال لي باش نخليه يعس لي الحانوت. تضحك، هذاك كان يخز بيك هذاك، شفت انت قطي يعس الحانوت؟ ما رانيش عارف، على كل حال راني نقول لك واش قال لي وخلاص. وانت؟ انا كنت معاه. Bon سامحينا زوج دقايق وعندنا الهضرة راس راس انا وياه. واش من هضره؟ ارواح ارواح. واش كاين؟ واش كاين؟ دوك نوري لك انا واش كاين. Attention راني مفرتك. ها attention تزيد تلعب معايا طراتك هذوك. ها هبط يدك وهضر معايا inspecteur، واش من طراتك؟ راني نهضر على ليلى. Attention تزيد تدور بها ولا تروح تفطر معاها. وكي كليت معاها كاش ما فيها عيب، وزيد بزيادة هي اللي عرضتني، وانت واش دخلك؟ كوني اخلعني اخلعني. Attention ها، انا اللي قلتها لك وانت ديرها مليح في راسك ها. على خاطر supérieur عليا والله انا معك. تعال تعال. بكم حسوا وليتوا دراري. هيا حسوا. اتركيني. بالك يعني بالك. حسوا ولا تليفون ال commissaire. ما عنديش الدم. ما عندكش الدم. ودور قول لي علاش ضربتو. سيدة راهي غير عليك اللي ما على بالكش. غير عليا؟ هذه جديدة هذه. كي ما على بالك بوالو. يا فرات درك اخي تفاهمنا. جاب لك ربي فرات. شوفوا ما نحبش نزيد نسمع هذه الهضرة، فهمتوا؟ التليفون inspecteur. الو شكون؟ نعم سيد ال commissaire. ها؟ مانيش نضحك سيد ال commissaire، مانيش نضحك سيد ال commissaire. سيد ال commissaire، قط ولا قطع؟ ها؟ Bon سيد ال commissaire يفوت كل اللون نتاعها. قطة كحلة وعينيها زروكه. خاطيك سيد ال commissaire، تكل عليا وما تخافش. بالسلامة سيد ال commissaire. سيد ال commissaire سرقوا له القطة نتاعو يفون لقاوها له. ال commissaire ساهل، ندوا له قطة كحلة وخلاص، وراح يفيق لا ديالو ولا مشي ديالو ولا مشي هكذا. والله يا سيدي المهم حنا يلزمنا نعرفوا هاد القطوط وين راهم يروحوا، وشكون اللي راه يسرق فيهم وواش يدير بيهم، هذاك هو المهم نتاعنا. Bon alors درك نتفاركوا وكل واحد يدبر راسو، اليوم il faut نصيبوا العبسه هذه. درك انت روحي تخباي وعسي الدراري اللي يسرقوا القطوطه. ما عليه. Il faut كاش نهار نضرب واحد التصويره souvenir انا وياك. ها كاش نهار. واحد الايام هيا الخوت هيا والحوت 30 دينار للكيلو كل يد الليل اليوم رخيتهاش. هيا والحوت 30 دينار للكيلو كل يد الليل اليوم رخيتهاش. وعلاش 30 دينار راكم تعرفوا في الناس؟ هات احنا ما قلنا لكمش شروا بالسيف. لو كان كاين ناس يراقبوكم ما تبيعوش كيما تحبوا. احنا الوقت اللي يبعثوا لنا les impôts واحد ما يخلص معانا. محسوب نتوما تخلصوا les impôts نتاع الشعب. هات هي الدنيا، وما زيدونا في les impôts احنا نزيدو لكم في السومه وهكذا نطيحوا كيف كيف. محسوب طفر فينا احنا، انا من عندي حط 30 دينار غير انتو البحر. حتى انت ال figure نتاعك ماشي نتاع الحوت. هيا والحوت هيا والحوت 30 دينار للكيلو كل يا قليل. الطفل صرخ كت وراح منه. هيا البقاء 60 دولار كيلو البقاء كل يا مسكين اقلي وشوي واسيستتها 60 دولار كيلو البقاء. عمي سعد، عمي سعد، استنى بالعقل. اسكت، واش تحب؟ ها هيا هاك روح تلعب روح. مياو. مياو مياو مياو. Attention تبوشي. ما تخاف ما تخاف. اش اسمك؟ مصطفى. علي هاك باش تروح للسينما علي. ايوه. هذا عمي سعد تعرفه؟ اه نعرفه. واش يدير بالقطط؟ ما على باليش وقيلا مهبول. اي طيب. هيا. نزيد نقبضك هنا. وقيلا رايحين نحصلوا بهذا القطوط يا inspecteur. ما نحصلوا ما والو، دوك ندير له les menottes ونهبط يماه la cave. استنى استنى. واش نستنى حتى يروح ليك؟ اش بيك مقلق؟ ونحكموا بنادم بلا les preuves، دوك رانا عارفين وين يسكن. كل شيء سهل، عنده الحق. دوك لازم نعرفوا واش عمل بهاد القطوطه ومن بعد نشوفوا. وفكرتني في القطة نتاع سيد ال commissaire. واش بها؟ كيف نصيبوها له؟ هيا تبعوني. هذه هي الحومه اللي جبتنا ليها انت. واش تعرف نقول لك يا inspecteur؟ هذه الحومه كانت معمره الطوط، ودرك رانا نحوسوا على واحد ما صبناش. Inspecteur قطة بيضاء. هات حنا رانا نحوسوا على واحد كحلة. قطة بيضاء لازم تولي كحلة. هذه شوفها. انت عفريت انت يا تستاهلي حلبوسه. يا ونتحفها. لو كان يديك بين سيت ال commissaire ونحصلها فيك. ما تخافش، القطة ديالو كحلة وهذه دوك ردوها كحلة كيفاش يفيق؟ مازال مازال كي تنشف الصبيغه نزيدو نعقبوا لها الفرني تولي تفرط. كاش نهار يكون نروحو نفطروا في الغابة. وشكون هادو اللي يروحوا؟ عاد هو يجيب حبيبته ونروحوا في ربعه. شكون هادي حبيبتي؟ شفت عندي حبيبتي كي راك تهدر. حتى واحد ال numéro انت وردي بالك تامنيها وغير قدامك يواسي هكذا. وانا واش راح لي فيه لا عنده حبيبته ولا ما عندوش؟ والله يا سيدي لو كان تبدل الهضرة ماشي خير. Bon نروح نتليفوني لسيد ال commissaire ونقول له صبنا القطة نتاعك. لو كان نزيد لها شوية منا. استناي استناي، وقيلا تنزيد لها deuxième couche خير. لا لا راهي مليحة هكذا. اوه شحال تزغد هاد القطعة. فوت لي commissaire صح. L'inspecteur طاهر راهو في دارو. ميرسي كان خير. Commissaire راهو في دارو. مساء الخير سيد ال commissaire. واش جيتو ديرو هنا؟ جبت لك القطة نتاعك. ورتشو؟ رد بالك تعطيك كان سيد ال commissaire. عجباتك الخدمة؟ عجبتني. عنده الحق ال inspecteur، هذه القطة ماشي كيما الاخرين. هذه يماها suédoise، باباها polonais، وهي زايدة هنا. وكي تغسلها تولي بيضة. تبقى على خير سيد ال commissaire. واش بيك خاطي هنا؟ وعلاش راكي تبكي؟ اليوم صرا فيا العجب يا بنتي. رحت زعما للمرجي نجري شوية خضرة. انا شريت الخضرة جيت باها نخلص الخضار، واحد جا خطف لي التصدام وهرب. في 30,000 هذاك ما بقى لي بان نكمل الشهر. لو كان سكيتي الناس اللي كانوا تمينا كانوا يحكموه. سكيت بكيت عيطت واحد ما وقف. واش بك تبكي خالتي خيره؟ سرقوا لها ال porte-monnaie نتاعها فيه 30,000. انا راني جاية من عند ال pharmacien الا ما على بالكش. المزية اللي جاتك في 30,000 راكي سلكتي. لو كان تشوفوا انا راجلي واش واساولو البارح في الليل. واش واساولو راجلك؟ ياه زعما راكو جيران وما على بالكمش واش واساولو. السلام عليكم. شوف كيفاش داروا الولاد الحرام، حتى الهضرة ما ينجمش يهضر. لاباس عليك لاباس. انت شكون اللي ضربك هكذا؟ هو وين على باله؟ كان داخل الدار لاباس عليه حتى طاحوا عليه ثلاثة، سرقوا له الساعة وكي ما صابوش فوق الصوارده شوف كيفاش فسدوه. La faute نتاعك هادي، faut pas تخرج في الليل. وعلاش يا خويا ما يخرجش في الليل؟ على حسابك نعيشوا غير في الدار، ما نقدروا نروحوا للسينما، ما نقدروا نروحوا نشوفوا حفلة، ما نقدروا نخرجوا. وعلاش نعيشوا كالحيوان؟ عندها الحق، هاد الناس لازمهم يعيشوا في الهنا ويذوقوا الحياة. Déposez-tu plainte. الراجل داو اخبار على السبيطار وانت راك. Personne n'a déposé plainte. هذه غلطه، يلزم ديبوزيو plainte باش la police تعرف واش راه يصير. وانت ديبوزيتي plainte؟ وكي نديبوزي plainte رايحين يرجعوا لي دراهمي؟ و la police، la sécurité sociale ترجع لك الصوارد نتاعك. الا تحبي نقبضوا السارق il faut déposer plainte. معليش، دوك نروح. اسمع، ودرك كيفاش نديرو؟ اه، دوك خلاص تفرت فيه، c'est fini، هيا نروحوا. اقعدوا تشربوا قهوه. لا لا، صح، كي يبرا ان شاء الله نشربوها. هيا بقى على خير. سلامه. مينوش مينوش مينوش، هيا هيا بنتي، هيا هيا. لا لا، يماك يماك. شفت كيفاش حتى الكوسير زاد سرق الخطوط. انت هي وزيد تكون تعرف عمي السعيد. شوف، قول له قالت لك يما زيد لنا شوية في السومه، المعيشة راهي غاليه. وانت ما تنساش كي تجي تجيب الخبز معاك. هيا روح، بالك تهرب لك. محمد، وراك رايح؟ ولا شاك تحوس وين رايح؟ هيا تسرق الكفاطير لداركم. رجلك الكفاطير يا اخي حقا. هيا طير، هيا نبقى. اطلع. واش بيك تتبع انت؟ ولا حبيت ما نتبعكش، خذ طاكسي. واش بيك تخزر فيا؟ انت جاب لي ربي ونعرفك ها؟ وين تعرفني؟ ما عندكش خوك préfet ولا sous-préfet؟ لا. وليد عمك ماشي gendarme؟ لا. وليد خالتك ماشي maire؟ لا. وما عندكش واحد من الفاميليا نتاعك général؟ لا، ما عندي تا général. نعرف. Alors شوف، تطلع. سكري دراهم، سكري دراهم. ما تحبش الكار، روح قبل نتاع ال commissaire. Attention تحل البيبان ها. هيا هيا هيا، خفونا صحة رحم والديكم، هيا. او بلا قد ما دفعوش ها. هيا، اللي سرقوا الأصوات يجي لهنا. هيا، خف روحك. الخوالي دا السوارد نتاع الراجل يجبد يمام ولا تروحوا فيها بالكله؟ يا خويا عدنا نخافوا نهضروا. انتم تخافوا من السراكين ولا السراكين يخافوا منكم؟ هذاك مول كاسكيطه. اروح اروح، هيا جبد السوارد تاع الراجل. واش من سوارد؟ هذا راه غير يخرط عليكم هذا. شفني انت ديك السوارد؟ شفتك ايه، نحيلو الكاسكيطه تشوف. هيا ريح tranquille. هادو ماشي سوارد، هادو السراكفه. ما تحشمش تسرق واحد كي هكذا وتولم هذا ما عنده مسكين. هيا انتم روحوا الخدمة تاعكم عليه. استناو شويه، اللي يسرق في الترولي عمره ما يكون وحده. صافي عنده صحابه. ها فينهم صحابك؟ فينهم صحابك؟ واحد. اروح، هيا روح. الاخر اروح، روح انت. هيا انتم روحوا لدياركم. هيا روح انت معاهم. هيا تبعوني، امشي قدام. خلص الضرب هذا جيبوا لي ها. هيا ادخلوا هيا. وقفوا لي. اخدم حل procès-verbal وبعد معاهم للحبس. وين نبعثهم؟ ما كاش بلاصة في الحبس، الدعوة راهي complète، راهم يغليو لداخل. كاين في les geôles خليهم. حتى les geôles راهم معمرينهم كي السردين تاعك. شد عندكم الزهر وما كاش بلاصة في الحبس، autrement بعد يماكم تمينا. كنشفى عليك ها. هذه تسمى زوج خطرات اللي انا جبناك وما حبيتش نظهر. هيا برا برا. اسمع سبيكر، خليهم يروحوا هكا. هيا تحب نديرهم فوق راسي، يفو يبنوا الحبس. اسمع. Inspecteur، حنا ماذا بينا نبنيو المسايد، السبيطارات، les usines، ماشي الحباس. انت عندك الحق، بصح هاد الناس لازم نصيبوا لهم حل. هيا نمشي نروحوا عند عم سعيد علي. اسمع inspecteur، نفك معك. ها واش حبنا نروح نديرو عند عمي سعيد؟ اي نروحوا نصيدوا كبش وقت اخر. سيدنا، رد بالك تهرب منا. خاطيك خاطيك، احكمي احكمي. هيا هيا. مش عمي مش. حط القط هنا. وشنو هو هذا؟ حتى القطوطه ما تكوش منكم؟ وانت واش دخلك القط نتاعك؟ نتاعي ولا ماشي نتاعي؟ القط عنده مالي. اسمع يا مرا، ما تسقيش، حنا ما رايحينش نديو هذا القط. نعرفوا هذيك العفسة محمد، وردوا بالكم تزيدوا تدوروا لهنا، راني شفيت عليكم. شدوا ما تبطاش. كنصيب الغاشي. اذا صبت الغاشي استنى باتك. هيا روح. وانت واش بيك تخسر فيا؟ واقيلا ما عجبتكش. هيا طيروا منا. شوف يا inspecteur، هذا راه عمر قفة بالقطوط، حنا واحد ما صيدناش. تبعني تشوف، تبعني. ما قال لهنا. هيا الخوه، ماذا بكم ديروا la chaîne كيما الناس. هاك تشوف كي راك تهضر مع الحيط، واحد فيهم ما يتحرك. راك تشوفي يديروا روحهم ما يسمعوش. كي يجي الطاكسي نشوفوا شكون اللي يركب الاول. هاوت كاين الطاكسيات وبالكن نركبوها، اش راك تفستي انت؟ اسمع الشيخ، هذه عندنا نص ساعة وحنا نستنوا ما شفنا حتى طاكسي. هاجا الطاكسي. لا واش بك تصبعوا؟ اطلع حشموا شوية، راكم بهدلتونا. راك شفت يا خويا هاد الناس. ها سمعوا انتوما، لو كان ما تحبطوش ن démarrer. Démarrer démarrer، الحين ما تكفى نتاعك انت. ها démarrer، درك تشوف همال. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. قالت عمي السعيد راه هنا. راه هنا. هيا ديروا la chaîne يرحم والديكم. والقطوطه وزين نديروا عليهم la chaîne. تبيعوا لي القطوطه نتاعكم. هذه. هذا الشيخ هذا. هيا واش نروح باش نروحو؟ اسمع وتبعني شو واش ندير. ها شوية. شكون هذا غالتي؟ عمي السعيد. واش كاين؟ جبت لك حلقة عمي السعيد. ما نشريش يا خويا. عاود هذا قط مليح يا خويا، قط ما نشريش واللي غدوه. انا نعطيه لك باطل عمي السعيد. صامت يا اخي، روح بعد ناسي. عمي السعيد. يا اخي صامت، روح بعد يا اخي chewing-gum، روح. ادخل، ادخل ادخل ادخل. واش خلك؟ وكيل. شوف يا inspecteur السيد واش راهو يعمل بالقطوط. هذا تاع عفريت هذا. هذا ماشي عفريت، عفريت ونص. هيا صدموا عليه عليه. خلينا نتفرجوا شوية يا inspecteur. 15 سنة في la police ما شفت واحد يسرق بالقطوط. بالي بلي ما كانش الدم، على بالي ماشي انا اللي قتلت غنية، على بالي. وين وين علاش ضربتها؟ عرفوا يكونوا ما ديروش حبيت. انا نعرفك مليح ومن زمان، وانا الوحيد اللي كنت عارف وقتاش تخرج من الحبس. على بالهم بلي تاعي باش يكسروني راهم يديروا لك هكا ويلحقوا لي message بلي قادرين على كلشي. ما تعاونهمش ما تعاونهمش. احنا ما على بالناش حنعيشو، الموت مكتوب علينا كامل. لازم اسحاق يعرف والديه. Chers amis, bonsoir. Expression Livre vous remercie pour votre fidélité hebdomadaire. Ce soir, nous recevons un romancier qui vient de Constantine. C'est son premier roman. Son ouvrage s'intitule Sous la voûte étoilée. Son nom, Reda Boubguira, et son roman est paru dans une petite maison d'édition qui s'appelle Édition du Champ Libre, qui est elle-même sise à Constantine. Et je voudrais, juste une petite parenthèse, tirer mon grand coup de chapeau à cette maison d'édition, parce qu'il faut beaucoup de courage, d'abnégation pour aujourd'hui, en Algérie, eh bien, décider de créer une maison d'édition et d'éditer justement des auteurs, des romanciers, des poètes, des dramaturges peu connus par le grand public. Reda Boubguera, bonsoir. Bonsoir. Merci d'être venu de Constantine. Merci, merci à vous. Et nous allons parler de votre roman Sous la voûte étoilée, qui est votre premier roman. Oui, absolument. Vous êtes mis à l'écriture tardivement. Oui, très tardivement, parce que bon, j'ai toujours voulu écrire, mais bon, je n'ai pas eu l'occasion. J'avais toujours un besoin d'expression, donc je me suis essayé un petit peu à d'autres arts. Les arts plastiques. Les arts plastiques, tels que la peinture, un peu la photo. Et, même entre la peinture et la sculpture également. La sculpture, la peinture, tout ce qui est art plastique, tout ce qui me permet de m'exprimer d'une façon ou d'une autre. Alors, vous m'avez fait un très beau présent d'un tableau et j'ai pu remarquer que c'était très minéral. Oui. Récemment, je me suis mis un petit peu au minéral. J'essaie de donner vie, disons, aux pierres, au bois de récupération. Donc j'aime le bois, je voudrais que ce bois qui est jeté comme ça par les menuisiers, les chutes, je les utilise pour créer, pour essayer de donner une forme d'expression sur un tableau, un petit tableau, une petite toile, voilà. Et c'est des compositions que je fais avec plaisir. Alors, sous la voûte étoilée. Alors, quelle immense saga d'une famille autour d'un personnage central qui est un petit peu le patriarche, hein, celui qui unifie la famille. On va voir quel est ce personnage parce que il a plusieurs faces. Oui. Hein. Ajel, son nom Ajel. Alors, déjà, on va voir que votre roman part, parce que c'est l'année de naissance de Ajel, 1893, mais en réalité, passé un peu avant, puisqu'on connaît un petit peu l'histoire de son père, donc on peut estimer, comme cela, hein, au débeauté, que ça pourrait commencer dans les années 1860, 1870. Hein. Exactement. Mais ce n'est pas le fait de votre roman. Le fait de votre roman, c'est bien la naissance de Ajel, tant attendu par Tant sa famille. attendu, car son père s'est marié à plusieurs reprises. Il n'a pas pu avoir un enfant, un garçon, un enfant. Il a pu avoir une fille, mais voyez-vous, dans la région, si on n'a pas de garçon, si on n'a pas d'héritier, et comme son père en plus était quelqu'un de très riche, donc là c'est un problème, une problématique qui va hériter de cette richesse et de ce pouvoir. Son père était déjà un chef de clan, pas de famille, mais un chef Alors, de clan. La région où vous situez votre. La région, disons, ça s'appelait à l'époque Ain Mlouk. Puis, quand la France coloniale est parvenue à la région, on l'a appelé Montcalm, du général de Montcalm. Oui, c'était. Alors là, on passe complètement à autre chose parce que Montcalm, c'est beaucoup, beaucoup plus le Canada, hein. Oui, exactement. C'est un général français qui a fait ses armes au Canada. Contre les Anglais. Exactement. Et on a appelé le petit village naissant de son nom. Alors en fait, ce n'était pas un village. Pardon? C'était même pas un village, puisque c'était des tentes. Exactement. La région, les gens vivaient avec un mode bédouin, avec un mode nomade. Ils restaient dans la même région, mais ils changeaient d'endroit selon les saisons, selon le pâturage, l'accessibilité au pâturage. Voilà. C'est un mode de vie pastoral. Exactement, hein. Une vie pastorale. Ce ne sont pas des paysans qui sont beaucoup plus sédentaires. Hein. Ce sont des bédouins qui ont surtout des troupeaux d'ovins, de bovins. Et donc, suivant les saisons, suivant les possibilités de pâturage, on va se déplacer. Hein. Mais il se déplace et en même temps, le personnage, le père de Ajel, donc il achète en même temps, il achète des terres. Il comptait vraiment se sédentariser quelque part. Mais le mode de vie leur convenait à l'époque, si vous voulez. Donc, et là, la région, c'est Ain Melouka. Alors c'est près d'où? C'est la wilaya de Guelma, mais c'est beaucoup plus près de M'Bouaki que de Guelma. D'accord. Donc c'est à la limite entre les deux. C'est quand même en pays chaoui. Oui, absolument. Voilà. C'est des Berbères. C'est des Berbères. Hein, chaoui. Donc ils ont un type de mode de vie où j'aime bien comment vous décrivez, comment on place un petit peu, comment on fabrique ce village de tentes. Parce que suivant les catégories sociales, parce que le chef de clan, évidemment, il a une belle tente. Hein, la plus belle. La plus belle. La plus grande. Et puis, autour, je dirais qu'il y a les tentes moyennes jusqu'aux tentes les plus pauvres. Des plus proches aux plus lointains. Ceux qui venaient travailler saisonnièrement. Voilà. Voilà, donc ils sont placés un petit peu alentour. Comme ça, ils peuvent garder, parce qu'à l'époque, il y avait des espèces de razzias sur les clans. Donc les clans s'entre-déchiraient entre eux sous l'époque ottomane et puis sous l'époque française. La France n'est arrivée dans la région qu'un peu tard. Bah, tardivement, parce que d'abord, il y a eu la prise, disons, tardive, parce qu'il y a eu une très forte résistance de Constantine, absolument. Exactement. Hein, donc, pour aller plus bas que Constantine, oui, parce que c'est beaucoup plus bas, c'est un peu plus le sud de Constantine, etc. Mais effectivement, pour le moment, l'administration, c'est pour se tuer un petit peu, hein, la situation, l'administration française était là avec quelques casernements éparses. Oui. Mais ce qui est très important, c'est que l'administration française ne s'occupait absolument pas de ce qu'on appellerait les différends entre les clans ou les tribus. Exact. Hein, je disais, bon, oui, qui s'entretuent entre eux, hein, qui se débrouillent. Voilà. De toute façon, nous, on n'est pas là pour ça. De toute façon, ça l'a arrangé d'une certaine manière. Ça a arrangé la France coloniale pour préparer éventuellement le terrain. La division des clans, ça servait son armée pour que son expansion soit plus facile par la suite. Alors, on a situé la région, on a situé un petit peu cette famille donc, très aisée. Oui. Hein. Elle a des terres, oui, elle a des troupeaux d'ovins, elle a des troupeaux de bovins, elle a soit des saisonniers, soit des fixes, des khammes. Exact. Hein, qu'elle fait travailler sur ses terres, parce qu'elle a beaucoup de terres et elle en achète. Hein. Oui. Chaque fois, elle essaie d'agrandir, parce qu'en dehors du côté pastoral, il y a également les moissons. Oui. Hein. Oui, donc, oui. Ils travaillent la terre, on s'enrichit, le blé, comme à notre époque, le gabha, etc. Tout ça. Oui. Bon, donc, une famille qui a du poids. Oui. Et en plus, elle a une sorte de poids, je dirais, en même temps presque religieux et évidemment financier. Oui. Hein. Donc obligatoirement, le père de Ajel est, je dirais, le chef du clan, le chef du village. Oui. C'est lui qui décide de tout. Il se sentait responsable de sa famille, des gens qui l'entouraient, des gens qui venaient le solliciter. Il s'en sentait responsable. Et ça a toujours été ça, la donation dans ces régions-là, l'entraide était de mise tout le temps, tout le temps. C'était la forme de Touiza. Une sorte de forme de Touiza. Exactement, oui. C'est une forme, c'est la Touiza dans toutes ses formes, dans toutes ses formes, oui. Alors, il y a quand même une différence, si vous me permettez, hein, parce que la Touiza, c'est beaucoup plus la forme d'entraide entre des gens qui sont pauvres, démunis, ils s'entraident. Bon, j'ai envie de construire une maison, est-ce que tu peux me donner un coup de main? Ou parce que je manque de ça, est-ce que tu peux me donner un coup de main, etc. Alors, il y a cette forme-là, je veux dire, pour les classes pauvres, très démunies, etc. Et puis, il y a le fait de, je dirais, une sorte de mécénat de la part de ces gens riches, de cette famille riche. Oui. Hein. Moi, je ne parle que de cette famille. Ouais. D'abord, la forme du mécénat, elle est là. Ouais. En plus, le père de Ajel, Aïssa, c'est un homme qui se sentait proche des siens. Donc, il ne se sentait pas riche. Et c'est pour ça qu'il donnait juste ce qu'il fallait. Donc, il ne donnait pas plus qu'il n'en fallait. Donc, ils se sentaient à leur niveau, ils travaillaient avec eux, mais derrière tout ça, il reste quand même le chef de clan, le chef de... Et quand je dis clan, je veux dire, en arabe, on appelle ça عرش. عرش. عرش, c'est beaucoup de gens. Donc, et il y avait des chefs au niveau des عرش. Il y avait le chef de cette famille-là, de tel autre, et qui congloméraient ensemble pour former la tribu. La tribu, dans toute sa... Alors, Aïssa, le père de Ajl, va lui donner une formation qui va être un peu double. C'est ce qui va faire de lui ce personnage ce qu'il est. Un petit peu hors du commun. En même temps, il va lui donner une éducation, c'est-à-dire comme n'importe quel petit paysan. Gamin. Hein, il va lui dire, bon, tu vas chasser, tu vas faire ceci, tu vas travailler dans les champs, etc. Hein, pour bien apprendre que tu es toi aussi un terrien, hein, que tu n'es pas le fils de riche, mais en même temps, il va le gâter. Eh ben oui, il va le gâter, il va lui donner, puisque c'est le seul garçon, il va lui apprendre à tirer, il va lui apprendre à monter à cheval, il va lui donner de beaux vêtements, etc. Il va lui donner surtout un éducateur. Et un éducateur, un mentor, hein, Aïch, c'est Aïch, Aïch, oui, qui lui va lui apprendre d'abord à lire et à écrire, tout simplement, parce qu'il n'y avait pas d'école française à l'époque, il n'y avait pas d'école pour les indigènes. Hein. Exact. Donc il va lui apprendre le Coran, il va lui apprendre à lire, à écrire, et il va surtout l'ouvrir. Ouvrir son esprit, lui ouvrir l'esprit, pour qu'il regarde au-delà des collines aux alentours. Donc les gens qui vivaient à cette époque-là et dans cette région-là n'avaient d'autres horizons que leur tribu. Donc ils ne voyaient que la pas ligne le monde. d'horizon Ils ne de leur connaissaient champ, en fait, quoi. Exactement. C'est tout. Oui. Ils ne connaissaient que les champs, que leur bétail, que leur... Et là, l'éducateur vient et lui apprend à lui seul, et pas au gosse qui l'accompagne. Donc il lui apprend à voir la vie d'une autre manière. Il va exciter son imaginaire, son imagination et son imaginaire. Donc là, non, on n'est pas seul dans l'univers. Il y a des villes, il y a des gens, il y a des... Mais parce que c'est un voyageur. Exactement. L'éducateur, oui. C'est un voyageur. C'est un voyageur. Donc il a vu d'autres villes, Il a vu de etc. Parce qu'il faut voir que dans votre roman, Si Boubguera, c'est que on peut voir qu'il a fallu attendre un certain âge pour que Adil connaisse ce qu'on appelle la grande ville. Hein? Il a presque 16 ans quand il commence un petit peu à ouvrir À les sortir yeux. de sa région, oui. Il ne connaît qu'un tout petit peu Montcalm, qui est vraiment une bourgade, hein, rien une du petite tout. Hein. bourgade, oui. C'est pour aller au souk. C'est pour aller vendre le bétail ou vendre Hebdomadaire et hebdomadaire. Et hebdomadaire, hein. Pas tous les jours. Comme on dit, سوق الاثنين, c'est-à-dire le jour du marché, qui est الاثنين, etc. Donc, il faut voir que c'est une région totalement fermée, qui vit en autarcie. Oui, Hein. comme toutes les régions d'Algérie, en dehors des grandes agglomérations et des grandes villes, donc les régions étaient fermées. Et jusqu'à maintenant, je voyage un petit peu à travers les régions. Et là, près de Temlouka, donc c'est entre Temlouka et Sedrata, il y a des régions qui sont encore fermées. Presque enclavées. Enclavées, enclavées et fermées. Ah, les gens ont peur de l'étranger. J'ai l'impression qu'ils ont peur quand je me présente là-bas. Ils n'arrivent pas à me parler facilement. Donc le contact s'établit très difficilement. Il faut vraiment leur faire comprendre que je fais partie d'eux. Donc moi, ça ne m'étonnait pas que à l'époque, À l'époque, c'était encore pire. Non, mais alors, ce qui est intéressant, c'est que il faut un certain nombre d'années, c'est-à-dire pratiquement dans les années, on va arriver presque au début de la Seconde Guerre mondiale, entre la Première et la Seconde Guerre mondiale, pour que tout d'un coup apparaisse dans votre roman ce qu'on appellerait l'étranger hors ses clans ou hors ses tribus de la région, c'est-à-dire l'administration française. Oui. Et qui n'allait même pas là-bas, qui ne savait même pas ce qui s'y passait. Exactement, oui. Il y avait les gendarmes inconnus au bataillon. Et de toute façon, ils ne voulaient pas s'en mêler. Hein, il devait y avoir un tout petit poste de gendarmerie à Montcalm. Oui, absolument. C'est tout. Absolument, Donc, ils n'allaient jamais sur le terrain. Il a fallu, à un moment donné, parce qu'il y avait la conscription, etc., la Première Guerre mondiale, parce que là, les Français avaient besoin de chair à canon. Exactement. Bah oui. Exactement, c'est de la chair à canon. Bah oui, donc on allait la chercher dans ces petits villages, etc. Et puis surtout les grands bouleversements de la Seconde Guerre mondiale. Mais entre les deux, il y a quelque chose qui m'a semblé excessivement intéressant, c'est que les rapports qu'ils vont avoir avec ce qu'on appelle le colonat, ça va être l'introduction du machinisme. Oui, exactement. Les Algériens découvraient un petit peu tout ce qui est industriel. Les temps modernes. Les temps modernes. Et cela d'un coup. D'un coup. Donc les gens qui étaient aisés pouvaient s'offrir à moindre coût des machines et ils pouvaient. Mais c'est surtout les colons français qui les possédaient. C'est ça. Ouais. Donc ils les utilisaient pour eux-mêmes et pour les rentabiliser. Et ils faisaient les moissons et les labours des autres, des gens aisés toujours. N'oublions pas que l'administration ottomane a laissé quelques riches, quelques nantis dans la région. Donc il n'y avait pas que cette famille-là. Alors on va suivre à travers tout votre roman la vie de ce Adel qui va fonder une famille. On va voir que ça va être compliqué, hein, son histoire. C'est très compliqué. C'est très compliqué. Et qui va rentrer petit à petit dans cette modernité, qui va la découvrir avec ses bons côtés et ses mauvais côtés. Oui. N'est-ce pas? Alors, c'est quand même un personnage assez étrange, ce Adel, parce que il est totalement dans son monde tribal, je dirais que quelquefois quasiment médiéval. Hein, parce que chez lui, c'est vraiment maître après Dieu. Hein. C'est même un homme autoritaire, tyrannique, autoritaire, oui. Violent. Hein. Personne n'a le droit de... Violent vers la fin de sa vie parce que il a vu la violence de son père envers sa mère dans son enfance. Et il s'est juré, donc avec les connaissances qu'il a acquises avec son maître Aïch, donc il voulait être autre chose. Et c'est ça l'étrangeté du personnage. Il se projetait d'être moderne, d'être quelqu'un qui vit à une autre époque que celle des siens, mais qui revient aux habitudes ancestrales. Ancestrales par la suite. Parce que l'époque le voulait, parce que en tout cas, il a eu une vie exceptionnelle. Il a eu une vie exceptionnelle, pleine d'aventures, et peut-être que tout ça a fait que sa personnalité se façonne de cette façon. Alors, le roman va, parce qu'il faut. Je ne vais pas dévoiler pourquoi ce titre, Sous la voûte étoilée, pour bien le comprendre, il faut en lire les 15 ou 20 premières pages et surtout les dernières pages. Hein, parce que c'est une sorte de cycle. Hein. Voilà. C'est une saga, mais qui est un cycle, hein, qui est une Et sorte on revient de toujours voilà, à la voûte étoilée. À la ouais, si je puis m'exprimer ainsi, poussière tu es et tu retourneras à la poussière. La poussière, exactement. Mais lui, c'est la voûte étoilée. C'est plutôt le ciel. Alors là, vous commencez par une forme poétique, et vous allez terminer sous forme poétique, hein, avec une sorte, pas de morale, mais en disant, bon, on est bien peu de choses, en réalité. Oui, exactement. Exactement. On est tout petit face à l'adversité, face à la vie. Donc, il faut rester vraiment, avoir les pieds sur terre et rester. Il a été riche, mais il était disponible aussi. À un certain moment. Et moi, ce que j'ai aimé dans ce personnage, et je laisse le lecteur se former sa propre opinion de chaque personnage du roman, mais moi, ce qui m'a attiré dans ce personnage-là, c'est qu'il ne niait ni son bon côté, ni son mauvais côté. Donc il s'acceptait comme il est. En fait, quand il vivait ces deux côtés, parce que dès le départ, hein, il va y avoir... Bon, il va être connu dans le village très jeune, hein, etc. Oui. Parce qu'on va le considérer comme une sorte de héros. Oui. Hein, on va passer sur le détail. Il y a une histoire avec un combat contre des hyènes, avec son ami Rachid, etc. Et tout ça. Ils vont changer la version et ils vont devenir des héros. Les hyènes vont se changer en une sorte de djinn. Hein, voilà, ils grossissent l'histoire, mais ça, on n'a pas la télé ni la radio à l'époque, donc il faut bien se raconter des histoires. Exactement, c'était leur cinéma à eux. Ben, bien sûr. Les histoires. Alors, dès le départ, très jeune, il va devenir un personnage quelque peu emblématique dans le douar, dans la tribu. Et on va dire, c'est bien le digne fils de son père. Exactement, c'est le digne fils de son père. Voilà. Courageux. Oui. Valeureux. Et son père, pour lui, c'est le fils rare qu'il n'a pas eu, donc qu'il a eu tardivement. Je me demande pourquoi son père ne l'avait pas entouré dans un cocon et non, il l'a lancé comme ça aux aventures en se fiant à son instinct. Donc, c'est quand même une éducation à la Spartiate. Hein. À la Spartiate, oui. À la Spartiate. Voilà, il lui dit, bon, vas-y, combat, fais ta vie. Et il voulait un fils fort pour qu'il puisse gérer justement son pouvoir et sa fortune. Il ne voulait pas d'un fils faible et qui... Un fils prodigue, exactement. Bon, pas combatif, parce qu'il savait qu'il fallait une pointe de fer pour gérer son patrimoine. Exactement. Il connaissait leurs faiblesses, il connaissait leur force. Voilà. Alors, pour beaucoup dans votre roman, Réda Bouguerra, vous incitez surtout au début, mais pas seulement, hein, sur quel pouvait être le sort des femmes à cette période-là. Mais ce qui est intéressant, c'est que tout le long du roman, on a l'impression, peut-être un peu à la fin, vous atténuez cela, vous dites... faut voir quel est le sort de la corvéable à merci, en réalité presque des esclaves qu'on achetait, qu'on vendait, presque comme cela, c'est-à-dire... mais c'est la vérité. Oui, c'est la vérité, c'est la vérité de l'époque, c'est la vérité de l'émancipation de la femme. On ne parle même pas d'émancipation, c'est de l'esclavagisme, arrivé. Pure et dure. Donc la fille chez son père, elle est là pour travailler à s'exténuer pour sa famille. Et quand elle partait chez son mari, c'est la même chose. C'était pire. C'est encore pire. C'était encore pire. D'ailleurs, on l'a Parce qu'il y avait la belle-mère qui... Comme menaki, comme si on achetait. Et les femmes étaient au cœur des transactions entre les hommes. Un homme vient prendre femme pour son fils, et d'ailleurs, ni le fils ni la fille n'avaient d'opinion à donner. Enfin, c'était des mariages de raison. Plus que ça. C'est une forme d'achat. C'est une forme d'achat et de vente. La femme n'avait aucune considération.